نص آخر يوصي بعدم الزيادة والنقصان. تثنية 4:2 لا تزيدوا على الكلام الذي أنا أوصيكم به ولا تنقصوا منه. نص واضح يبين نهي الله سبحانه وتعالى عن الزيادة والنقص في هذا الكتاب. ليه؟ لأنه يعلم أن هؤلاء لن يحفظوا الكتاب. نصوص أخرى بتتكلم على التأليف وتقول أن الكتاب المقدس كتاب مؤلف. يعني مثلا على سبيل المثال في صدر إنجيل لوقا، لوقا 1:1، لوقا 1:1 الإصحاح الأول العدد الأول، نص خطير جدا. العاقل يرى أن هذا النص يهدم الكتاب المقدس لأنه يعترف بالتأليف. يقول النص: إذا كان كثيرون قد أخذوا بتأليف قصة في الأمور المتيقنة عندنا كما سلمها إلينا الذين كانوا منذ البدء معينين وخداما للكلمة، رأيت أنا أيضا إذ قد تتبعت كل شيء من الأول بتدقيق أن أكتب على التوالي إليك أيها العزيز ثوفيلوس لتعرف صحة الكلام الذي علمت به. نص في منتهى الخطورة. لوقا بيقول ان في ناس بتألف قصص لبعضها، وانا رأيت ان انا ألف لك يا ثوفيلوس قصة اقول لك ايه اللي بيحصل وايه الاخبار اللي حصلت. بيقول ايه؟ بيقول رأيت انا ايضا. رأيت انا، مين اللي رأى؟ لوقا اللي رأى. هل هنا في هذا النص في ذكر لكلمة وحي او ذكر لكلمة الهام؟ النصوص واضحة وصريحة، والنصارى تقول مش لازم يقول. لا، لازم يقول طبعا. ازاي لازم يقول؟ ازاي مش لازم يقول؟ لازم يقول. نص واضح وصريح يقول، لان ده يعني انتوا بتتعبدوا بهذا الانجيل، تتعبد بهذا الانجيل، والامر خطير، امر جنة ونار. تقول مش لازم يقول؟ لا، لازم يقول طبعا. كل الكلام الذي يتبعه المرء في عقيدته لازم يكون واضح وصريح، ما يكونش استنتاجات ابدا. نص واضح. رأيت انا ايضا اذ قد تتبعت كل شيء من الاول بتدقيق ان اكتب على التوالي اليك ايها العزيز ثوفيلوس. واحد بيكتب لواحد قصة، واحد بيكتب لواحد صاحبه قصة بدون الهام وبدون اي شيء، وبيقول لاني كتبت لان في ناس بتألف قصص فقلت انا ألف انا كمان قصة. اين الوحي والالهام في هذا الكلام؟ فين الوحي والالهام؟ ما فيش وحي والالهام. نص اخر ايضا يقول ان الكتاب المقدس مؤلف في مكابين الثاني 15:38 فان كنت قد احسنت التأليف. فان كنت قد احسنت التأليف، يا خبر ابيض، ايه النص ده؟ نص خطير جدا. هذا السفر مكابين الثاني كاتبه في نهاية السفر اخر عددين بيقول ان كنت قد احسنت التأليف. يعني بعد ما كتب بيقول بقى لو انا ألفت كويس الكلام ده ووفقت منه فذلك ما كنت اتمنى. يعني انا اتمنى ان الكلام يكون كويس. وان كان ضعيفا ودون الوسط فاني قد بذلت وسعي. يبقى انا عملت اللي عليا لو كان الكلام ضعيف او دون الوسط، يعني او نص ونص. تمام؟ يبقى الراجل ما قالش ان انا دوت وحي او تعبدوا بيه او دوت كتاب الهي، يقول ان انا الفت قصة. لماذا يأخذ النصارى هذا الكتاب ويتعبدوا بيه ويقولوا هذا من عند الله؟ امر غريب جدا. وعلشان نعرف ان هذا النص واحد مؤلف وليس كتاب من عند الله، النص يقول ايه؟ وكما ان شرب الخمر وحدها او شرب الماء وحده مضر. ازاي شرب الماء وحده مضر؟ مقولة فاسدة بيقول ان شرب الماء وحده مضر. في اي بحث علمي يقول ان شرب الماء وحده مضر؟ وانما تطيب الخمر ممزوجة بالماء وتعطي لذة وطربا، كذلك تنميق الكلام يطرب مسامع مطالعة السفر. انتهى. يعني كل القصة ان واحد بيكتب في قصة وعاوز ان القصة تطلع كويسة ومنمقة ومهذبة وتعطي لذة وطرب، ولا قال ان ده كتاب الهي ولا وحي ولا الهام ولا اي شيء، ولكن النصارى خدت الكتاب وبدأت تتعبد به. نجد في النهاية ان الله سبحانه وتعالى يضع عقوبة لمن يحرف الكتاب. ومش معقول ربنا سبحانه وتعالى يضع عقوبة يعلم انها لا يمكن ان تحدث ابدا. الله سبحانه وتعالى بعلمه يعلم ان
هذا الامر سيحدث، لذا ينذر ربنا سبحانه وتعالى بعقوبة، يضع عقوبة. تعالوا نشوف العقوبة للي بيزود واللي بينقص في كتاب الله. رؤيا يوحنا 22:18 لأني أشهد لكل من يسمع أقوال نبوة هذا الكتاب إن كان أحد يزيد على هذا، يعني أي حد بيزيد على هذا الكلام، كلام الله، يزيد الله عليه الضربات المكتوبة في هذا الكتاب. وإن كان أحد يحذف، يعني حد بيشيل وينقص ويشيل كلام مش عاجبه من أقوال كتاب هذه النبوة، يحذف الله نصيبه من سفر الحياة ومن المدينة المقدسة ومن المكتوب في هذا الكتاب. يبقى نص واضح وصريح، اللي بيزود ربنا هيعاقبه ازاي، واللي بينقص ربنا هيعاقبه ازاي. والله وضع هذا النص لأنه يعلم أن من استحفظوا على هذه الكتب سوف يزيد وينقص في الكتاب. نستودعكم الله، نكمل الحلقة الجاية إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.